ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد، والنهارده هنتكلم فيها عن اساسيات العلاج بالنوم والطرق السليمه للحصول على نوم هادي عشان تقدر تستخدم النوم كأحد الادوات الاساسيه في علاج السكر والضغط والسمنه. هو انا ممكن استخدم النوم في علاج السمنه؟ اسمع الحلقه بتاعت النهارده بقى براحه كده بهدوء، وهات معايا ورقة وقلم عشان الكلام محتاج تركيز. أول نقطة لازم تعرفها إن من أساسيات النوم ومن أبجدياته المهمة جدا إن ممنوع إن أنت تاكل وتنام. مفيش حاجة اسمها إن أنا آكل وأنام، لأن أنا ما باكل قبل النوم ب3 ساعات بيحصل عندي مشاكل، بيزيد عندي الأنسولين. إما الأنسولين عندي بيزيد في الجسم بيعمل ارتفاع في درجة حرارة الجسم، فما بيعمل ارتفاع في درجة حرارة الجسم بيوقف عمل الإنزيمات والهرمونات وتصنيع البروتينات بطريقة سليمة أثناء النوم. فأنا ممنوع منع باتا آكل وأنام. آخر حاجة قبل النوم بتكون ب3 ساعات لو أنا أحط بقى أي حاجة. وإحنا اتكلمنا قبل كده في الحلقات إن لو أنت عاوز تعمل نظام غذائي سليم في توقيت الأكل، اللي أنت تأخر الفطار شوية وتبدر العشاء. يعني تخلي مثلا العشاء الساعة 9 مثلا لو هتنام الساعة 12 بالليل، وتخلي الفطار بس مثلا بتاعك الساعة 1 الظهر أو 12 الظهر لو أنت هتقوم الساعة 8 الصبح، فيبقى فطارك الساعة 12 أو 1 وعشاك الساعة 9. ففي الفترة ما بين الساعة 12 للساعة 9 أو من 12 ل 8 هي دي الفترة اللي أنت بتاكل فيها. ما دون ذلك خلاص ما عادش تحط حاجة خلاص في بقك خالص، لأن بعد كده هتعمل لك مشاكل. ولو أنت كمان قمت من النوم وكلت فانت هتفقد ميزة الصوم المتقطع اللي بتعالج المشاكل بتاعت جسمك، زي ما احنا شرحنا في الحلقات اللي فاتت في الحلقة بتاعت الصوم المتقطع. تاني حاجة، ممنوع ان انت تلعب بلاي ستيشن قبل ما تنام، ممنوع ان انت تلعب العاب الكمبيوتر قبل ما تنام، ممنوع ان انت تلعب على الموبايل قبل ما تنام برضه ب3 ساعات على الاقل، نفس القصة. تالت شيء، اللي انت على قد ما تقدر اللي انت برضه تبعد عن التلفزيون قبل النوم. قبل النوم حاول تخليها كتاب، يعني حاول ان انت لو هتتفرج على التلفزيون ولا حاجة ممكن تتفرج على التلفزيون طول اليوم، بس بلاش قبل النوم عشان بس الإضاءة، وعينك بتضعف العين جدا وبتعمل مشاكل رهيبة في العين. ده رقم 3. دي الأساسيات اللي احنا بنعملها قبل النوم. الحاجة التانية زي ما احنا شرحنا ان درجة الحرارة كل ما هي بتقل، كل ما انا اقلل درجة الحرارة في النوم بتاعي، كل ما بتزيد كفاءة الهرمونات، كل ما بتزيد كفاءة الإنزيمات، كل ما بتزيد كفاءة العمليات الحيوية في جسمي، كل ما احنا صحتنا بتكون افضل. يعني كل ما انا درجة حرارة الغرفة، درجة حرارة جسمي تقل قبل النوم، هنشوف ازاي هنعمل الكلام ده، كل ما جسمي يبقى بصحة وعافية، مش العكس، مش اللي انا اتدفى زيادة عن اللزوم قوي فيحصل عندي مشاكل رهيبة في الجسم، زي برضو ما هنشرح في الحلقة بتاعت النهاردة. من ضمن الحاجات اللي بترفع درجة حرارة الجسم، الحاجة مش حلوة دي، الحاجة مش حلوة اللي احنا مش عاوزينها، من ضمن الحاجات اللي بترفع درجة حرارة الجسم قبل النوم اللي أنا هرمون الأنسولين يزيد. طب هرمون الأنسولين اللي بيزوده الأكل، أكل السكريات زي السكر، زي العيش، زي الرز، زي البطاطس، زي المكرونة، زي الفول مثلا، الطعمية، وأيا كان بقى شكل النشويات اللي أنا أكلته، زي بعض الأنواع بتاعة الفواكه اللي فيها نسبة عالية من النشويات زي التمر، زي التين. ده ما ينفعش خالص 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 الكلام ده قبل النوم ب3 ساعات. كل ما انا اقل من الكلام ده كل ما الانسولين يقل، كل ما درجة حرارة جسمي تقل قبل النوم. من الحاجات اللي بتساعد برضه في علاج مشاكل جسمي اثناء النوم عشان انام نوم هادي من غير شد عضلي، من غير بقى الاعراض بتاعة النوم الرهيبة، زي مثلا قطعة النفس اثناء النوم، من غير موضوع النوم المتقطع اللي هو انام واقوم واقوم وانام، من غير عدم النوم
بعمق، اللي انت ما تحسش ان انت نايم بنوم عميق، اللي انت مش حاسس بالدنيا زي ما احنا بنقول احنا عاوزينك تنام ما تحسش بالدنيا. كل الكلام ده واحد من الاسباب اللي بيعمله ارتفاع درجه حراره الجسم. وكل ما انا اقلل درجه حراره الجسم كل ما ده يحصل، كل ما انا ما يجيليش شد عضلي في نومي، كل ما انا ما اقومش ما يجيليش كبشه النفس في نومي وقطعه النفس في النوم، كل ما انا ما يحصليش كمان الموضوع بتاع الناركوليبسي اللي هو النوم المفاجئ. يعني النوم المفاجئ ده برضه من اضطرابات النوم يا جماعه. الشد العضلي الرهيب اللي بيحصل للناس، يا خرابي ده حاجه مزعجه جدا، ناس كتير خالص بتعاني منه. اعمل ده ازاي؟ باللي انا اقلل درجه حراره الجسم. طب انا اقلل درجه حراره الجسم ازاي؟ بديهيا لو اقولوا لك بقى اللي انت تخلي الجسم يعرق. كل ما الجسم يعرق، العرق ده من الحاجات اللي الجسم بيستخدمها عشان يخفض درجه حرارته. كل ما الجسم بيعرق كل ما درجه حراره الجسم بتقل، كل ما الكواليتي بتاعه السليب، كل ما الجوده بتاعه النوم بتزيد، ما يحصلش الحاجات اللي احنا قلنا عليها من شويه دي. طب انا ازود العرق ازاي؟ بالنباتات الطبيه المعرقه. يعني اللي انا اشرب قبل النوم بالفتره بقى من الساعه 9 مساء، لو هننام 12 بالليل، من 9 ل 12 اشرب النباتات الطبيه المعرقه. ايه النباتات الطبيه المعرقه حضرتك؟ زي مثلا التليو، هو ابوهم يعني، ده الاب الكبير بتاعهم بقى التليو ده. عشان كده يا جماعه اللي بيشرب التليو ويخش ينام ده بينام نوم هادي، لان التليو معرق فبيخفض درجه حراره الجسم. زي التليو، زي النعناع، الملسة، كل دي نباتات طبية يعني معرقة ومهدئة للجسم. مين من الأدوية المعرق واللي احنا دايما كنا بنقول للمريض بعد سن ال40 اتعود ان انت تاخد الحباية دي قبل النوم؟ الأسبرين للأطفال. نسبة مادة الأسيتايل ساليسيليك أسيد اللي هي المادة الفعالة الموجودة في الأسبرين للأطفال اقل بكتير جدا كمان من ريفو، تقريبا ربع النسبه. هتديك الموضوع بتاع اللي هو التعرق والمنع الصفائح الدمويه تمسك في بعض والمشاكل اللي بتكون مرتبطه بارتفاع درجه حراره الجسم، بدون ما تعمل لك مشاكل في المعده زي الجرعه الكبيره بتاعت الحبوب بتاعت او راس الريفو. بس الريفو ما فيش فيه مشكله برضه، يعني مش لدرجه اللي هو الحبايه تعمل مشكله يعني. طيب واحد هيقول لي طب يا دكتور احمد، طب ما احنا ما بنعمل رياضه درجه حراره جسمنا بتعلى. ايوه، ما انت بتعمل رياضه درجه حراره جسمك بتعلى، بس عشان انت بسم الله ما شاء الله قادر تلعب رياضه، الدوره الدمويه بتاعتك الطرفيه بتكون سليمه، فجسمك والاعضاء بتاع جسمك بتودي الدم ناحيه الجلد اكتر، فالجلد بيعمل الجلد هو النافذه بتاعه الجسم، فالدم هنا بسبب قربه من الشباك بتاع الجسم فدرجة الحرارة بتاعة الدم بتقل وبيحصل تعرق. لذلك الناس اللي بتلعب رياضة بيحصل لهم تعرق. إنما الناس اللي بتاكل نشويات كتير الأنسولين عندهم بيعلى ودرجة الحرارة بتاعة جسمهم بتعلى بدون ما يحصل تعرق. يا جماعة عارف جسمك حرارته بتتكتم جواه، حرارته بتتكتم جواه، كتمة الحرارة جوه الجسم دي قاتلة للجسم، مميتة للجسم، مميتة بمعنى كلمة مميتة، بتعمل أمراض رهيبة للجسم اللي هي أمراض مقاومة الأنسولين كلها، زي السمنة وزي الضغط وزي السكر وزي مشاكل العين وزي مشاكل النوم. ما بتعرفش تنام لأن مشاكل النوم والأنسولين مرتبطين ببعض. الشد العضلي اللي احنا قلنا عليه بيحصل أثناء النوم، كتمة النفس وأنا نايم كل شوية أقوم بسبب اللي أنا حاسس إن أنا روحي هتطلع وأنا نايم، الموضوع بتاع اللي هو عدم انتظام دورات النوم، واللي انت تلاقي نفسك بعد 3-4 ساعات كل شويه تقوم من النوم، كل ده بسبب الاكل والنوم، وكل ده بسبب الانسولين رفع درجه حراره الجسم. كل ما درجه حراره الجسم تقل كل ما النوم يحصل بكفاءه شديده جدا. وتعالى ما اكمل لك كلام الدراسات بتقول لك ان الايديال درجه الحراره الممتازه اللي انت تنام فيها هي 15.5 ل 19.5. تخيل كل ما درجة حرارة الغرفة تقل كل ما انت تنام نوم هادي وجميل. انا يا جماعة عشت في الدول بتاعة الاتحاد السوفيتي وعشت في روسيا. الجماعة الروس اصدقائي لما كانوا بيجي يزوروني في الغرفة كنت دايما طبعا انا مش متعود على البرد، فيعني احنا هنا جو مصر انتوا عارفينه جو يعني سخن، فكانوا بيخشوا عند الغرفة تلاقوا انا مشغل الدفاية، فده اول حاجة كانوا بيدخلوا يقفلوا الدفاية. انت بتعمل ايه؟ لا، لازم الدفاية تكون على درجة بسيطة جدا، لازم تخلي درجة حرارة الغرفة مش عالية عشان تعرف تنام كويس. حتى تلاقي يلي سافر بره ويشوف الفنادق
هو يا دوبك هو غطا واحد، مفيش اكتر من كده، هو غطا واحد، والناس بتنام بره يعني شبه اللي هي عريانه، عشان خاطر كل ما انت بتنام عريان كل ما انت يجيلك صحه اكتر. يعني كل ما انت بتنام بقى ولابس هدوم البيت كلها فوق جسمك، ده بيضعف جسمك جدا، لان احنا عاوزين جسمك يتنفس عشان جسمك يطلع العرق، وعشان جسمك يطلع الحراره اللي بره ما يكتمهاش فيه وتحصل له مصايب. كل ما انت تبرد جسمك كل ما يحصل نوم هادي. كل حاجه تانية مهمه جدا، اللي يعرف بقى الحركه دي بقى الناس اللي هي الشطار، اللي هو دش الميه البارد قبل النوم، اللي يعمل الحركات دي يا جماعه، سواء النوم في غرفه بارده، في اللي انت تعمل دش بارد قبل النوم، في اللي انت تشرب النباتات الطبيه اللي بتبرد الجسم زي النعناع. النعناع ده يا جماعه حتى ما بتلاحظش انت، حتى اما انت بتاخد المنتول بتاع النعناع كده في بقك اللي بيجرى، تلاقي بقك كده بيبرد كده. البردان بتاع بقك ده بقى احنا عاوزين نعمله في الجسم كله، اللي احنا نشرب بقى النعناع ونشرب النباتات الطبيه اللي بتبرد الجسم دي. اللي انت يا دوبك تنام بغطا واحد بس مش اكتر، بطانيه وخلاص، مش اكتر من كده. كل ما جسمك يبرد كل ما انت توصل للصحه. ويحصل حاجه مهمه جدا، اللي انت يتنشط عندك انتاج نوع من انواع الدهون اسمها الدهون البنيه. بصوا يا جماعه، احنا الدهون عندنا نوعين، في دهون وحشه يعني ودهون حلوه. مش كل الدهون اللي موجوده في الجسم وحشه، مش كل الدهون اللي موجوده في الجسم سيئه، لا احنا عندنا في دهون اللي هي الدهون البيضاء دي الوحشه اللي احنا عاوزين نخلص منها، وفي عندنا اللي هي الدهون البنيه دي الدهون الحلوه اللي بتساعد ان الجسم ينتج حراره بدون رعشه. دي الدهون الحلوه الجميله اللي احنا قلنا عليه بقى، اللي انت تنام في درجه حراره منخفضه، اللي انت تاخد دش بارد قبل النوم، اللي انت ما تاكلش وتنام، اللي انت تنام يا دوبك بغطا واحد، اللي انت تنام بهدوم خفيفه قدر استطاعتك. كل ده بيزود انتاج الدهون البنيه وبيمنع تكوين الدهون البيضاء. وانت تبقى نايم الدهون البنيه عماله بتشتغل، اللي هي بتحرق الدهون وبتحرق الدهون البيضاء، وبتاخد الدهون دي تتحرق وتتحول الى طاقه، وانت تبقى نايم وجسمك عمال بيحرق الدهون. بالاضافه طبعا الحاجات اللي بتزود انتاج الدهون البنيه هي الكركمين، وطبعا كمان الكيتوجينيك دايت او الحميه بتاعه الكيتو. حلقه النهارده مهمه جدا لان انت بتنام نوم هادي. نومك الهادي ده اللي جسمك بيستخدمه في الصيانه، كمان تقدر توصل لصحه عقليه وادراك، لان الاوعيه الدمويه طبعا بتكون وسعت في النوم البارد ده، وكمان الادراك عندك يكون اتظبط، والصحه العقليه عندك تكون اتظبط، والشرايين بتاعه القلب كمان تكون اتظبطت، لانها هتوسع وهيبقى مفيش فيها مشاكل، لان مش هيحصل فيها ابدا تصلب للشرايين، لان مفيش دهون ابدا هتترسب فيها. لان النوم في الجو البارد والنوم الهادي بسبب البروده اللي انت عملتها في الجو المحيط بتاعك هيمنع ابدا ان الدهون البيضاء تترسب عندك في الجسم وتعمل مصايب وتعمل مشاكل صحيه. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. والحلقه النهارده يا جماعه مهمه جدا جدا جدا، عشان تعرف ان انت تعيش حياتك صح لازم تنام لبس خفيف، بلاش اللبس التقيل وانت نايم. لو حلقه النهارده عجبتك ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو والفيديوهات بتاعه القناه كلها، وسبسكرايب للقناه بتاعتنا او اشتراك في القناه، وتفعل طبعا زر الجرس عشان يوصلك التنبيهات بوجود الفيديوهات الجديده، وتشير الحلقه لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اكون شاكر ليك جدا طبعا لو عملت كده. شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية، والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.